قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا j'aime الفيديو وتشتركوا في القناة ديال متمدرس باش ديما يوصلكم جديد اخبار التعليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي التلاميذ، كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وعلى أحسن الأحوال. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. ففي هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا واحد التوقف ديال الدراسة كما كتشوفوا معايا. في هذا البلاغ اللي نشرته التنسيقية الوطنية للأساتذة المقصيين من خارج السلم. فكما كتشوفوا معايا هادو اساتذة اللي مرسمين مع وزارة التربية الوطنية، يعني هادو ماشي اساتذة متعاقدين. بالنسبة للتلاميذ اللي كيسولوا على اساتذة متعاقدين واش عندهم شي اضراب، فراه ما كاين حتى شي اضراب في هاد الايام هادي، ولا كان شي اضراب فراه غادي نخبركم ان شاء الله. فكما قلت لكم يعني التلاميذ اللي اليوم الجمعة 23 دجنبر يعني كانوا عندهم شي احتجاجات، وقفات احتجاجية بالمؤسسات التعليمية، فراه حتى نهار الاثنين غادي يكونوا هاد الوقفات الاحتجاجية. يعني هاد الوقفات الاحتجاجية غيديروهم هاد الاساتذة، غيكون المدة ديالهم ساعة صباحا والساعة مساء. كما كتشوفوا معايا هنا ندور عليها بالازرق، وقفات احتجاجية بالمؤسسات التعليمية لمدة ساعة صباحا ومساء. يعني غادي يكون وقفه احتجاجية لمدة ساعة في الصباح وكذلك في العشية. يعني هاد الوقفات الاحتجاجية فين غادي تكون؟ فغادي تكون في ساحات المؤسسات التعليمية، غتكون في الساحة ديال المدرسة ديالكم. هاد الوقفة الاحتجاجية غيديروها الاساتذة، من هاد الاساتذة كما تنقول لكم مرسمين كينتميو لهاد التنسيقيه هادي. فيعني اللي ما قراش نهار الجمعة في الصباح ولا ما قراش لمدة ساعة نهار الجمعة في العشية، فراه حتى نهار الاثنين ان شاء الله غادي تعاودوا هاد الوقفات الاحتجاجية. فكما كتشوفوا معايا غيتعاودوا نهار الاثنين 26 دجنبر 2022. فكما كتشوفوا معايا وكذلك غادي تعاودوا نهار السبت 31 دجنبر 2022، وكذلك غادي تعاودوا نهار الخميس 5 يناير 2022. ويمكن لكم تسكرينيو هذه الصورة هذه باش يعني تخليوها عندكم في الهاتف باش تشوفوا يعني التواريخ اللي غادي يكون فيهم هذه الوقفات الاحتجاجية كما قلنا. فكان هذا هو الفيديو ديالنا، حاولوا تبارطاجيو ما امكن باش كلشي يستافد.